ولازم نعرف وين عم نحط رجلينا. انت كل همك تلاقي مرة تقبل تتزوج ابنك الضرير الأعمى. لك لما بيكون عشق مسموح على عيني وراسي، بس هذا اسمه عشق حرام، حرام. لك والله بحبها، لك وبالشرع مو بنتي. وائل، هذا اللي عم تساويه حرام. لك سارة مو بنته لوائل، وهلأ عشقانه وبده يتجوزها. سارة بنتي، بنتي بالقانون وبالحياة. أنا ما مستعد أخرب حياتي بس لأنه أبي مو عاجبه شاعر. يعني أنا ما حكيت هذا الحكي لسارة غير لفهمها أنه أنا بحبها أنا وبس. المشكلة لا بسارة ولا بغيرها، المشكلة فينا نحن.